بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. مرحبا بكم أيها الإخوة إلى حلقة جديدة من شرح الحكم العطائية للإمام ابن عطاء الله السكندري رحمه الله تعالى، ونفعنا به وبكم آمين. يقول ابن عطاء الله: ما تجده القلوب من الهموم والأحزان فلأجل ما منعت من وجود العيان. ما تجده القلوب من الهموم والأحزان فلأجل ما منعت من وجود العيان. الله، لا إله إلا الله. هذه القلوب التي تستشعر أن علام الغيوب مطلع عليها، كيف تحزن؟ ألا تسم هذا من قوله صلى الله عليه وسلم الصديق رضي الله عنه: لا تحزن إن الله معنا، لا تحزن إن الله معنا. فإذا شعر هذا المؤمن أنه في معية خاصة مع ربه كيف يحزن؟ الأحزان كلها متلاشية، الهموم كلها منقضية، لا يمكن أن يكون أي شيء من حسرة أو حزن أو أسى في قلب هذا المتعلق بربه المقبل عليه، الذي يستشعر أنه بين يدي ربه سبحانه وتعالى، فلا يمكن أن يكون على حزن، لأنه يستشعر أن الله سبحانه وتعالى معه، يكلأه ويمده ويعينه ويوفقه ويدرأ عنه الأذى والضر، فهو في غاية السرور لأنه مع الغفور، في غاية الطمأنينة لأنه على ثقة بربه سبحانه وتعالى. إذن المعية على الحقيقة، المعية هذه الخاصة مع الله لا يمكن أن تجتمع معها أحزان، ولذلك هو في سرور دائم. وإذا حل في حضرة هذا الموصول بالله شخص من المحزونين يتلاشى عنه الحزن، فهو في سرور، ثم ينتشر هذا السرور لمن حوله، لأنه لا يتحدث مع من حوله إلا بهذا الحال الذي هو فيه مع ربه. فإذا كان مع الله فسينظر لمن حوله أن هؤلاء منتسبين إلى الله، وأن الله يحبهم، أوجدهم لمقصود عظيم، وهكذا. فإذا كان هذا الشخص على حزن أو غم أو هم، ما إن يجتمع بهذا الذي عنده معية خاصة مع الله إلا وينتشي بشيء من السرور، ثم يزيد سروره ويزيد سروره ويزيد حبوره وتزيد طمأنينته حتى يتصفى وحتى يأنس مع الله سبحانه وتعالى. ولذلك قالوا هذا الصوفي نعم يصفي من حوله، يصفي من الأكدار، يصفي من الهموم، يصفي من الغموم، يصفي من الأحزان. يقول له: ما لي أراك في حزن، ما لي أراك عليك كآبة، يا هذا لا تعلم أن الله سبحانه وتعالى هو أرحم بك من أبيك وأمك؟ ألا تعلم كذا، ألا تعلم كذا، ويعدد عليه من آلاء الله ويعدد عليه من النعم الله عليه، وإذا به يشعر بأنه في نعم عظيمة، وربما كان مقطع الأيدي والأرجل وصبت عليه البلايا واجتمعت عليه رزايا، وإذا به لا يخرج إلا بانشراح في صدره. هذا شأن الموصولين بالله سبحانه وتعالى. لذلك يقول الشبلي رحمه الله رضي عنه: من عرف الله لا يكون له غم أبدا. كيف يكون له غم؟ والله أرحم بنا من آبائنا وأمهاتنا،
ونحن نرى رحمة الوالد ونرى شفقة الوالدة، وكيف يكون في الليل إذا أصابني شيء كيف لا تعرف نعم أن يغمض لها جفن، لا تهنأ ولا يطيب لها طعام ولا شراب وهي معتنية بوليدها معتنية برضيعها. وهكذا ترى كل هذه الأنواع من الرعايات، ترى كل هذه الأنواع من صنوف العنايات لا تكون شيئا في جنب عناية الله بك، لا تكون شيئا بجنب رعاية الله بك. فاشهد هذا المشهد فلا يمكن أن يكون إلا في غاية السرور وفي غاية الانشراح، لأنه يعلم أنه تحت نظر الرب. اللهم أشهدنا هذا المشهد وصفنا في من صفيت من أحوال هؤلاء المقربين. قيل أوحى الله سبحانه وتعالى إلى داود عليه الصلاة والسلام على نبينا أفضل الصلاة والسلام: يا داود إن محبتي في خلقي أن يكونوا روحانيين، وللروحانيين علم أو علم، يعني علامة، هو أن لا يغتموا وأنا مصباح قلوبهم. ما يغتموا، لا يمكن أن يكونوا في الواحد منهم في غم. هذه علامة هؤلاء المحبوبين عندي، أنهم لا يجتمعون مع غم، لا يجتمعون مع غم ولا يجتمع الغم بهم. وأنا مصباح قلوبهم، أنا أنور بواطنهم، أنا أنور سرائرهم، أنا أبصرهم. ففي غاية العناية بهؤلاء لأنهم عرفوا الله سبحانه وتعالى. يا داود لا يمزج الهم قلبك فينقص ميراث حلاوة الروحانيين، لا تكن على شيء من هذه الغموم، فإنك بذلك تعكر على روحانيتك. روحانيتك معي تظهر بأنسك بي، بإقبالك علي، بتعويلك علي، بسرورك بي، انشراح الخاطر أني أنظر إليك، إنني معكما أسمع وأرى. لا إله إلا الله. فلما يستشعروا أنهم مع الله سبحانه وتعالى الذي يسمعهم ويراهم. أنت الآن تعرف أن هذا الوجيه نعم الذي بيده كما نقول صلاحيات واسعة كذا، هو مطلع وقد علم تماما هذا الموضوع الذي أهمك. قل أوصلتم الموضوع إلى فلان؟ قال أوصلنا. ذكرتم القصة بالتفصيل؟ قال أوصلنا. يصير عندك على الفور انشراح خاص وطمأنينة خاصة، لأن هذا الوجيه الذي بيدي إمكاناته وبيدي علم بالموضوع. بالله عليك كيف إذا كان مشهدك بأن الله سبحانه وتعالى الذي لا يخفى عليه شيء أصلا هو على علم، بل هو الذي بيده القضاء وبيده القدر وبيده كل شيء، كيف يكون انشراحك؟ كيف انشراحك إذا كان شيء من الضر وقع عليك وعلمت بأن هذا الذي هو متنفذ في المكان كأن يكون مثلا هو المسؤول، وعلم أن شخصا معين هو الذي أساء إليك، نظر هكذا يضعون هذه الكاميرات هناك في العمل، اطمئن في الغرفة، هذا لما امتدت يده فأخذ منك أو من درجك كان في كاميرا صورت. قل عنده طمأنينة أنه حقه سيرجع، بأنه لا يذهب من المكان إلا وترد له نعم هذه التي أخذت منه. هكذا فإنه يشهد ويعلم تمام العلم ويوقن غاية الإيقان بأن الله سبحانه وتعالى يرى ويسمع،
إنني معكما، هارون وموسى، أسمع وأرى، غاية الطمأنينة. إذن الله سبحانه وتعالى لا يخفى عليه، فسيرد لنا حقوقنا، سينصفنا ممن ظلمنا. ومن الكلام الرائق الذي نعم نقل في حق سيدنا داود، أوحى الله إلى داود عليه السلام وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام، والأفضل أن نكمل الحقيقة. بيكتبون مثلا عليه السلام، يقول عليه الصلاة والسلام، أفضل الجمع بين الصلاة والسلام، لقوله تعالى صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. لذلك قال يكره أن تقول عليه السلام تسكت، لأن الله قال صلوا عليه وسلموا تسليما، فنتم مع الجميع، مع كل الأنبياء والمرسلين، وحتى مع الملائكة. قل جبريل عليه الصلاة والسلام، ميكائيل عليه الصلاة والسلام، إسرافيل عليه الصلاة والسلام، عزرائيل عليه الصلاة والسلام. في الكتب الماضية عزرائيل في القرآن جاء ذكره باسم ملك الموت، هو نفسه. طيب ماذا أوحى الله إلى داود عليه الصلاة والسلام؟ بي فافرح وبذكري فتنعم. بي فافرح، ليكن فرحك بي، ليكن أنسك بي، لتكن غبطتك بي. إذا واحد سروره بربه، هل ينقضي سروره؟ هذا هو السر. لماذا قال بي فافرح؟ حتى يدوم الفرح، حتى يدوم السرور، لأن الله سبحانه وتعالى باق، وهو الحي الذي لا يموت، والأول بداية والآخر بلا نهاية. فإذا ربطت فرحي بالباقي، هل ينقضي فرحي؟ هل ينتهي بشري؟ لا يمكن، هو باق ببقاء الله، فأنا فرحي بربي، والله باقي، ففرحي باقي، وسروري باقي لا ينتهي. وإذا ربط الإنسان سروره بالفانية، سروره ينتهي. ربط سروره بأساس، ربط سروره بسيارة، ربط سروره بشيء من المظاهر، ربط سروره بشيء من هذه الفانيات التي يتزاحم الناس عليها ويتباغضون على تحصيلها ويتعادون حتى الأشقاء. سبحان الله، سروره بقطعة هذه الأرض، سروره بهذه الوظيفة، سروره بهذا المتاع، أخذه منه، استلبه منه. إيش سيكون الحال؟ إذا كان سروري متعلق بهذا وأخذ مني السرور، انتهى سروري في تكدير وفي تنغيص ليل نهار حتى يرجع إليه، وربما إلى الموت. يقول والله ما أسامحه، والله قلبي غير راضي، والله كذا والله كذا، ويبقى في غموم وفي أحزان، ويأتي الأجل وهو في كرب، ولا ينتهي كربه ولا ينتهي تنغصه، لأنه ربط سروره بالفانيات. الله تعالى يحبنا لما طلب منا أن نربط فرحنا به. بي فافرح وبذكري فتنعم. إذن نعيمي بذكر الله، نعيمي بذكره، فإذا أحببت شيئا أدمت ذكره فيصير لي نعيم مقيم بهذا الذكر لله سبحانه وتعالى. ولذلك لا تحصى فوائد الذكر، ولا ينقضي الحديث عن الذكر لله سبحانه وتعالى. لماذا؟ لأن المتحدث عنه لا ينتهي. وأصل السعادات كلها، أصل السعادات كلها هو الله، وكل ما يرتبط بالله فلا بد أن يكون له أنس خاص، فلذلك اختصر عليه
كل هذا فقال بي فافرح وبذكري فتنعم، فلننعم بذكر الله لتكن البهجة بهذا الذكر، وليكن السرور بهذا الذكر، وليكن البشر بهذا الذكر، ولتتعطر حياتنا بهذا الذكر، ولتنعم ساعاتنا بهذا الذكر. فباستنارة القلب بنور المعرفة واحتضائه بوجود العيان والرؤية يخرج منه الهم. يا سلام! إذن الخلاصة: هؤلاء الذين يحدثونك في الليل والنهار عن أحزان وعن غموم وأنهم لا يهدؤون لا في الليل ولا في النهار، ولا يعرفون النوم، ولا يذوق جفنهم المنام، قل لهم: غبتم عن أصل الفرح، وعن أصل السعادة، وعن أصل الهناء، وعن أصل الطمأنينة، وهي استشعاركم أنكم بين يدي الله مرعيين، وأنكم تحت نظر الله مكلوئين، وأنكم في غم لا يزول وفي هم لا ينقضي، لأنكم ربطتم سروركم بهذه الفانيات، ولما أخذ منكم شيء منها تعكرتم، ولما استلب منكم شيء منها تكدرتم، وهكذا. الآن ارتفعوا عن حضيض هذه التعلقات بالفانيات، وارتبطوا بالله الباقي سبحانه وتعالى، حينها تنعموا، وحينها تطمئنوا، وحينها تسعدوا. لا، وليس تسعدون وحسب، وإنما تسعدون من حولكم، ولا تطمئنون وحسب، وإنما تطمئنون من حولكم، ولا تهنئوا بأنفسكم وحسب، وإنما تهنئوا من حولكم. وهكذا شأن المتعلقين بالحي القيوم سبحانه وتعالى. الله جزاه الله عنا خيرا، اختصر علينا، ففي حكمه كثير من حقائق القرآن وكثير من هدايات النبي عليه الصلاة والسلام، هكذا معجونة ومختصرة ومعتصرة. ما تجده القلوب من الهموم والأحزان فلأجل ما منعت من وجود العيان، ليعاينوا نظر الرب، ليعاينوا ما أحبه لهم، ليعاينوا هذه الآيات التي أخبرهم عنها وأنزلها على قلب أصل السعادة بعد ربنا سبحانه وتعالى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. هو الذي عرفنا، وهو الذي رقانا، وهو الذي بصرنا، وهو الذي كان يشتغل ليلا ونهارا في جر الخيرات لنا وإبعاد المشوشات والمكدرات عنا. وأخذ الصديق الأكبر من هذه الأمة سيدنا أبو بكر رضي الله عنه هذا الأصل الأصيل، قال له: لا تحزن إن الله معنا. لازمه السرور إلى أن قبضه الله سبحانه وتعالى، فكان في غاية السرور بربه وغاية الأنس بمولاه، لأنه كان قد أخذ هذا فاشتعل في باطنه هذا المعنى، فدام في حسه حتى آخر لحظة في عمره. فكيف بالنبي عليه الصلاة والسلام إذا كان هذا أكسبه هذا المعنى العظيم، فصار في غاية التعلق بالله؟ ماذا أبقيت لهم يا عمر؟ قال: أبقيت لهم الله ورسوله. كل شيء يبذله، لأنه قد علم بأن الرب سبحانه وتعالى ما دام يكلأه، ما دام يراعيه، وما دام ينظر إليه، فكيف لا أبذل كل شيء في مرضاته؟ وهكذا كلما زادت العناية بهذه الصلات، وكلما عظم المشهد بأن الله تعالى يرى ويسمع، كلما سهل عنده السخاء
وكلما سهل عنده العطاء، وهكذا كلما تعلق بما تعلق به هؤلاء الأكابر كلما زكى حاله وطاب عيشه. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من هؤلاء الذين لا يأنسون إلا بربهم ولا يتعلقون إلا بمولاهم، ولا يكون فرحهم بالفانيات وإنما فرحهم بالباقيات الصالحات. الباقيات الصالحات هي شغلهم، لأنه سيكافأ عليها في يوم الحشر والنشر. اللهم احفظنا، اللهم اجبرنا، اللهم علقنا بما علقتهم به، اللهم أنسنا بما أنستهم به، فإنك أكرم الأكرمين وأرحم الراحمين. تعالوا نختم